يا حبيبي احنا شو لنا صار ساعتين؟ ليش؟ اهلنا ينتظرونا برا، ليش؟ انت كل البوكاني من اهلك ينتظروك برا صار ساعتين. كلها طيارة واحدة. والله كل دقيقة تنزل طيارة حبيبي، كل دقيقة تنزل طيارة. وين العمار؟ احمد رادي كان صار ساعة وين؟ هي يجوز عامل واحد. هاي كل جمعه. هو ما بعامل، وين العامل؟ وين العامل واحد؟ مسمين المطار ناس مو مهنتهم حبيبي، غصب الحكي، مو مهنتهم. هذا واسطه واحزاب ومحاصصه يبكي وحطه هنا. وين العامل؟ العامل هذا راجع لفلان وهذا بياحدين واي. الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة، بارك الله فيكم، بارك الله فيكم. شوفوا العالم وين وصلت حبيبي، شوفوا العالم وين وصلت. بس العالم وين وصلت.